بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله شيخ سند ما شاء الله، محمد ما شاء الله. محمد ما شاء الله، صوتك قوي ما شاء الله، أنت جميل ما شاء الله، صاحب النغمات. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. سبحان الله، حق الأداء. محمد ما لهذا الأداء، سبحان الله، مية مية ما شاء الله. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا أجودت وأجملت ما شاء الله، ما لهذا الجمال، زادك الله نورا وجمالا. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله سند ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله بارك الله. هكذا حبيبي إن شاء الله. واذكروا الله كثيرا لعلكم سبحان الله سبحان الله، ما هذا الجمال حبيبي، ما لهذا الجمال. الله ما شاء الله. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا
يا ما شاء الله حبيبي شيخ محمد. ما هذا الجمال، الله يعفو. ما لهذا الجمال، ما هذا الجمال، ما هذا الجمال، ما هذا الجمال. سبحان الله سبحان الله. وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. نعم نعم ما شاء الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل أحسنت وأجودت وأجملت ما شاء الله. أحسنت أحسنت. نعم الأداء نعم الأداء ما شاء الله. إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر شيخ رفعت ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. ما شاء الله. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ما شاء الله ما شاء نعم الله. الأداء نعم الأداء. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله. نعم الأداء نعم التقليد كأنه هو. ما شاء الله. واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. أحسنت. نعم الأداء ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من
أحسنت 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 كده ما شاء الله. أحسنت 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 سبحان الله. وأذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا أحسنت أحسنت وأجودت ما شاء الله. نعم الأداء ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما جميل شاء الله. جداً. بارك الله فيك. يا ولد. أحسن. واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. يا حلاوة يا حلاوة يا حلاوة. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك جميل جدا ما شاء الله. أحسنت أحسنت بارك الله فيك. والله خير الرازقين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ما شاء الله. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت. أحسنت أحسنت. وإذا القبور بعثرت. أحسنت. قبور بوصلة. هاي هاي قبور بوصلة. إذا السماء
عصمة قرآن. هذا جمال يا شيخ. ما شاء الله. ما شاء الله. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أحسنت، أكملت ما شاء الله. 100 ما شاء الله. أحسنت. في أي صورة ما شاء ركبت كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما أحسنت أحسنت حبيبي ما شاء الله. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم محمد ما هذا الجمال حبيبي، ما هذا الجمال. الله ما شاء الله. صلى الله عليه وسلم.
أحسنت. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله